alaikum, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien, Inch'Allah تكونوا كامل بصحة جيدة, Inch'Allah يا ربي. Alors اليوم Inch'Allah جبت لكم une vidéo اللي تكون مختلفة على les autres. في هذه الفيديو حين نهضروا على لو بودجي, يعني الميزانية, كيفاش نقسموها, كيفاش نوفروا, كيفاش نقتصدوا. دونك مع لو سيستم تاع لي زونفلوب, يعني تاع الأظرفة اللي جو بونس كاين بزاف منكم اللي ديجا سمعوا به ولا يعرفوه. Ana wahda, j'ai pioché des idées par-ci par-là. Je me suis inspirée aussi de beaucoup de personnes. ودرت un système اللي خرج عليا وحبيت يعني نشاركه معكم وإن شاء الله تعمل فائدة على tout le monde. وهذا c'est un modèle, يعني أنا ça me concerne أنا, وانتوما تدوا حاجة اللي تخرج عليكم وتدوا تخلوا حاجة اللي ما تخرجش عليكم. فوالا. Donc, هذا le système, il consiste باللي راح يعني نديرو on dépense plutôt avec de l'argent liquide, يعني نستعملو الدراهم en liquide, ما نستعملوش la carte bancaire ni le chéquier. كما تعرفوا كامل كي نشرو ولا نقدو بلا كارت بانكير وبلو شيك on va dépenser plus. وعلاش؟ على خاطرش هذوك الدراهم ils sont virtuels, يعني ما نشوفوهمش وما نمسوهمش, دونك ما نفيقوش كيفاش نصرفوا الدراهم تاعنا, ومن بعد نحيرو كيفاش ما يبقى لناش في لا فان دو موا اي تو. وانا جو تروف هذا لو سيستيم تاع لي زونفلوب il est vraiment conçu, يعني هو مداير للناس اللي ما يتحكموش في الميزانيه تاعهم, والناس اللي عندهم يديهم متقوبه كيما انايا. فوالا. دونك قبل ما نبداو بيان سور لازم نكونوا على بالنا ديجا اوسي المدخول تاعنا, لي اون فا ايتابليغ لي ديبونس فيكس, يعني كاع يتيك لي ديبونس ولا لي فاكتور اللي كل شهر ما يتبدلوش, كيما الكرا, لو لوايي, لي زاسيورونس تاع الدار, تاع الطوموبيل, لو دي يعني الالكتريسيتي, لو دي اف, الماء, الغاز, هادو كامل سي دي فاكتور اللي ال ريفيان شاك موا, يعني سي لي ميم كل شهر هما نفسهم. واش نديرو اون فالي ديدوير, نقصوهم كاع من الشهريه تاعنا, واش يبقى هذاك هو نخلو شويه في الكونت بيان سور باش ما يغلقولناش الكونت, والباقي اون فالي ديسباتشي في لي زونفلوب, يعني كل واحد يدير الميزانيه اللي توالمو واللي توالم يعني المدخول تاعو. فوالا. دونك كيما انايا هنايا كيما راكم تشوفوا جبت الدراهم من لاباي تاعي, هنا جبت لا مواتيي تاع ce que je dépensais avant, parce que avant pour une famille de 3 personnes كنت نديبونسي quand même plus de 800 euros, et c'est énorme, c'était du n'importe quoi. Voilà, c'était vraiment du n'importe quoi. Donc هذا هو التحدي تاعي ولا الديفي تاعي, بلي je vais dépenser 440 euros par mois. وباش ندير هاد العمليه عندي راح نستعمل هاد لي فيلوفاكس, يعني هاد لي 3 بورتفوي على بلاس دي زونفلوب. نتوما تقدروا تستعملوا لي زونفلوب ماشي مشكل, انا يعني نحب نحس باللي هادو سي براتيك. دونك فوالا نبداو بهاد لو فيلوفاكس الاحمر. هذا سي ان بورتفوي اسمه فيلوفاكس اون كوير احمر كيما راكم تشوفوا, فيه بوكو دو كومبارتيمون. هنا فيه هاد لا بتيت بوش اللي نحطوا فيها الصرف تو, فيه بزاف كيما قلت لكم. هنا نحطوا لي بياس ديدونتيتي, لي كارت بانكير اي تو, البيرمي, يعني واش عندكم. فوالا. يجي فيه هاد لي بوشيت زيبي, جاو فيه 12. دونك هذا شريتو امازون, شريتو 45 euros avec les frais de port. C'est vrai que شويه غالي, mais انا جو trouve qu'il est efficace على خاطرش il est en cuir, صحيح كما نقولوا. و بويسك حندير فيه لي ديبونس تاع لا سيمين, يعني المصروف تاع السمانه, يعني يسخا توجور في الساك تاعي. دونك جو في ليوتيليزي سوفون, يعني نحلو نغلقو. دونك كي يكون صحيح سي ميو. دونك فوالا, هذا لو فيلوفاكس تاع لي ديبونس تاع لا سيمين, يعني تاع الاسبوع. عندنا هذا كيف يتشبه له, c'est une imitation, mais هذا c'est pas un filofax, يعني il n'est pas en cuir. هذا شريته علي اكسبريس. هذا لو سيت جو بونس يعني il livre aussi في الجزائر. Donc c'est un site اسمه en ligne. شريته 15 euros avec les frais de port. Je trouve que يعني c'est très intéressant, ماشي غالي, presque 3 fois moins que le filofax. Donc voilà, presque le même système. عنده بركو شنو هذا ما يجوش فيه هاد لي بوشيت زيبي, يجوا فيه هاد لي زونفلوب. elles sont jolies, بصح انا جو trouve qu'elles sont pas pratiques. مي واش عليه, باسكو انا هذا راح نستعملو للشهر, يعني الدراهم تاع الشهر نحطهم هنا ونخليه في الدار. فوالا.
دونك هذا استعملي 15 يورو بلي فري دو بور. دونك هذا لو موا دراهم اللي قعدوا تاع لو موا اللي نجبدهم نحطهم هنايا. وهذا سي ان بوتي كارني كيف شريتو في علي اكسبريس. الي دو اون كوير، عجبني بزاف. دونك صغير هذا نحط فيه ليبارن، يعني نحط فيه الادخار تاعي تاع الشهر. دونك يجو فيه اوسي هادو لي بوشيت زيبي كيما راكم تشوفوا ميتي كولور. فيه هاد البتي كارني تكتبوا فيه زعما واش عندكم واش تسحقوا ويتو. فوالا، وعنده ميم وين نحطوا لو ستيلو ويتو. انا عجبني هذا، شريتو افيك فري دو بور. شريتو استقاملي 10 يورو. دونك هذا 10 يورو وهذا 15 يورو. ديجا هادو 25 يورو، هذا وحده 45 يورو. مي بون تقدروا ما تشروش هذا، تشرو غير هادو. انا حبيت فيلوفاكس جو فولي، دونك سي بور سا. دونك فوالا نبداو على بركه الله. قلت لكم عندي 440 يورو بار موا. دونك عندي 220 يورو par semaine, par mois plutôt, d'alimentation. يعني عندي 240 يورو تاع الماكله تو هادو للشهر، ونجبد منهم 55 يورو 55 يورو للسمانه. هادوك لي 240 نقسمهم على 4، يعني على 4 سمان. في لا سمان عندي 55 يورو. فوالا، دونك نبدا كيما راكم تشوفوا هنا. كتبت اليمونطاسيون في هاد لا بوشيت. نجبد قلنا في السمانه عندي 55 يورو. دونك نجبد 50 يورو ونزيد 5، عندي 55 يورو نحطهم في هاد لا بوشيت تاع اليمونطاسيون للسمانه، يعني للاسبوع. فوالا، هنا كما قلت لكم عندي 55 يورو. واش نجي عندي هاد لي تراكور، هادو جاو مع هاد الفيلوفاكس. دونك هنا واش نكتب باغ اكزومبل هنا مكتوب لا دات، يعني 30 ماي باسكو نبداو من لو ديمونش قلنا اسبوع. دونك 30 ماي عندي اليمونطاسيون 55 يورو تاع لا سيمين. وفي اخر الاسبوع يعني على فان دو لا سيمين لو ديمونش نشوف شحال بقاولي. فوالا، واش بقالي نحيه ونعاود ناليمونتي شاك سيمين، نحط 55 يورو حتى ونتخلص لو موا. دونك فوالا، ومن بعد هنا نروحوا لي فاكونس. انا درت اون بوشيت بور لي فاكونس. كاين ناس اللي يديروا ايكول، كل واحد يدير واش حب. 50 يورو حندير 50 يورو تاع لي فاكونس بار موا ماشي بار سيمين. هنا ندير 50 يورو للشهر، كل شهر نحط 50 يورو. دونك فوالا، هنا واش ندير نحط لي 50 يورو تاوعي تاع لي فاكونس. وكيف باغي كتبت 30 ماي فاكونس 50 يورو. ومن بعد في لا فان دو موا ماشي في لا فان تاع لا سيمين يقعدوا لي ميم نورمالمون باسكو ما حاش نديبونسيهم 50 يورو بار موا. هنا عندي امبو تاكس. انا لا بريوريتي تاعي هي تاكس دابيتاسيون اللي تجيني اون فوا بارون، خطره في العام. في الاخر تاع العام تجيني قيس 700 يورو دي فوا 800 يورو. دونك سي اون يعني سي اون سوم كونسيكونت كوميم. انا حندير 40 يورو. ومن بعد مع لا فان في الاخر تاع العام بالك ما يبقى لي غير شويه نزيد عليهم غير شويه. فوالا، يعني نقص لي من البودجي. دونك فوالا، امبو ندير بار موا اوسي. عندنا لي فاكونس و لي امبو اون فوا بار موا ندير 40 يورو. دونك نجبد 40 يورو. فوالا، نحطهم هنا. ونكتب 30 ماي امبو كيف 40 يورو. ونورمالمون فان دو موا يقعدوا 40 يورو. ومن بعد عندنا انيفرسير. قلت لكم كل واحد واش يحب. هاد لانيفرسير نقدر نديرهم في انيفرسير كوم كادو، كوم نقدر بالك نديسباتيهم في حاجه مهمه اكثر. فوالا، دونك انيفرسير ندير 20 يورو بار موا كيف يعني انيفرسير امبو و فاكونس ندير اون فوا بار موا ماشي بار سيمين. دونك فوالا 20 يورو نديرهم هنا كيف كتبت. فوالا ديبو منا انيفرسير 20 يورو. ومن بعد نروح فارماسي تما عندي 40 يورو بار موا، يعني عندي 10 يورو بار سيمين. هاد لا فارماسي ولا لا سونتي تما كي خصني هذا شويه اون بوماد ولا جو سي با انايا كش حاجه في لا فارماسي نروح نشريها دوليبران ولا باسكو عندي كوميم لا ميتوال. دونك ماشي هادو اللي يديروا لي الميدسان مي ولا استعملتهم سينو يروحوا يعني في الادخار. دونك نحط 10 يورو، قلنا 10 يورو بار سيمين. فوالا، نحط 10 يورو.
ونكتب باغاي فارماسي 10 يورو. بعد نشوف اسكو استعملتهم ولا لا. هنا عندي كاربورون طونوبيل ليسونس، انا عندي 40 يورو بار موا، يعني 10 يورو بار سيمين، باسكو لا فواتور تاعي ما نستعملهاش بزاف، نستعملها غير في لي كورس اي تو سا. دونك نحط 10 يورو، عندي 40 يورو في لا سيمين، 10 يورو بار سيمين، 40 يورو باردون في لو موا اي 10 يورو بار سيمين. فوالا نحط 10 يورو ونكتب كاربورون 10 يورو، وفي لا فان تاع لا سيمين نشوف شحال يقعد لي. هنا ريستورون تو سكي ماكدو اي تو سا، حطيت 20 يورو بار موا. دونك لي زامبو ولي فاكونس ولانيفرسير والريستو نحط اون فوا بار موا، نحط 20 يورو، 20 يورو بار موا. فوالا هم 20 يورو ونكتب دات 30 ماي، ريستو ديبو 20 يورو قلت لكم، ولا فان دو موا نشوف شحال قعد لي. دونك فوالا هنا كملنا الدراهم تاع لا سيمين، واش نسحق في لا سيمين ولا في لو موا، نخليهم لو موا. دونك نغلق الفيلوفاكس. فوالا هنا كملنا به، نحطو في الساك. وهنا نروح الدراهم اللي قعدوا لي نعاود نحطهم في لي ميم زونفلوب بصح تاع لو موا، يعني كل سمانه نروح ناليمونتي هذا، نجبد منه باش نحط لهنا لا سيمين. فوالا دونك هنا كيف اليمونطاسيون قلنا 240 يورو، انا حطيت 55 يورو، صافي يقعدوا لي هنا عندي بون 50 يورو. وهنا 50 ça veut dire 1 mois 2 mois 3 mois، وعندي 50 les 4 mois les 4 semaines plutôt pardon. يقعدوا لي 2 4 هذه تاع لو troisième لا deuxième semaine، وهادو تاع لا troisième semaine، وهادو تاع لا quatrième semaine قلنا، ويقعدوا لنا 55 يورو ça veut dire قعدوا لي 15 يورو، 20 يورو زياده دونك 15 يورو هادو هما. دونك هادو تاع l'alimentation عاملك 50 يورو تاع لا première semaine، 50 يورو تاع لا deuxième semaine، 50 يورو تاع لا troisième semaine، 50 يورو تاع لا quatrième semaine، وقلنا 55 chaque semaine. دونك حطيت 5 يورو، وهادو لي 15 يورو تاع لي 3 semaines. فوالا هادو وين نحطهم؟ نحطهم هنا في هاد لا بوشيت تاع alimentation. فوالا حطيتهم هنايا، هادو تاع الشهر. هنا دوكا نروحو للسونتي، قلنا سونتي اون فوا بار موا راهم هنا، دونك ما نحط والو. انيفرسير 20 يورو بار موا ما نحط والو، حطيتهم ديجا هنا. كاربورون قلنا 40 يورو بار موا، انا حطيت 10 يورو دونك يقعدوا 30 يورو. هامليك 1 2 3 لي 30 يورو نحطهم في الكاربورون. ومن بعد قلت لكم شاك سيمين نجي نحي منها باش نحط في البورتفوي تاع لا سيمين. الريستو 20 يورو بار موا دونك ما نحط والو، حطيتهم ديجا هنا. امبو تاكس دابيتاسيون 40 يورو بار موا، حطيتهم ديجا هنايا. غلطت واقيلا، attendez باردون. هنا اليمونطاسيون حطينا. سونتي فوالا سونتي عندنا 40 يورو بار سيمين بار موا، حطينا 10 يورو دونك يقعدوا لي 30 يورو. هامليك نحطهم هنايا. وانيفرسير كاربورون عندنا 30 يورو، قلنا 40 يورو بار سيمين بار موا، حطينا 10 يورو قعدونا 30 يورو. ريستو امبو علاش قعدوا لي 20 يورو، 20 يورو نحطهم هنا، نحطهم في اليمونطاسيون. الي نحطوهم في اليمونطاسيون، نزيدوهم الاليمونطاسيون. بعد نشوف يعني وين، باسكو نورمالمون ما يروحوش الاليمونطاسيون ابري جو في فوار. دونك المهم هادو هو البرانسيب. هادو هنا حطيت تاع لو موا فوالا. وهذا كما قلت لكم تاع ليبارن، هنا حبيت نوري لكم
انا واش قعد لي في ايبارن دو مي. هذا واش قعد لي في ايبارن دو مي، يعني الموا دو مي شحال قدرت نحط دو كوتي. فوالا باسكو قلت لكم بديتو ديجا صافي ان موا. دونك هذا واش قدرت نحط دو كوتي. حطيت 2 4 6 8 9 10 11 12 13. دونك هنا عندي نعاود نحسب 2 4 6 8 80 90 100 110 120 130. هادو 130 يورو. هادو تما هذا واش قعد لي في لو موا تاع مي، ما بين الماكله لاليمونطاسيون، زيدوا لهم هذوك 50 يورو تاع لي فاكونس، 30 يورو 40 يورو تاع لا تاكس دابيتاسيون، كاع راهم هنايا وصرفت منهم 20 يورو باسكو سحقيتهم. دونك هادو. وعندي الصرف هنا، عندي الصرف قيس 20 يورو. دونك الصرف نحسبوا الصرف شحال قعد لنا. الصرف هذا نديرو في هذه الشحيحه كما راكم تشوفوا. هنا ندير لاموني باش ما تكونش يعني باش ما يكونش البورتفوي ثقيل عليا. عندي 2 يورو 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هادو 2 يورو 11 12 13 14 15 16 17 18 19. هنا 2 يورو 19 20 21 22 23 24 25 2 4 6 8 10 26. هنا عندي ديجا 26 يورو 26. alors 26 27 27. هنا عندي 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. عندي 28. هنا عندي 28 يورو صرف نديرهم هنا. قلت لكم باش ما يتقلوليش البورتفوي. فوالا هنا عندي 28 وكان ديجا فيه معمر. فوالا ولا هادو لي 130 يورو. 28 ça veut dire 130 140 150 158 euros. هنا avec le mois de mai درت de côté 158 euros. c'est énorme. imaginez chaque mois بالك des fois moins des fois plus. mais دراهم هادو بكري كنت جامي نحطهم de côté ما نحس لهمش même pas. donc voilà كما راكم تشوفوا هنا كتبت épargne de mois de mai. et هاد لو ما شاء الله épargne de mois de juin. دوك نشوفوا شحال نحطو دو كوتي. قلت لكم ماشي باش يعني نشحوا ولا اون فا سو بريفي. ليسونسيال اون ريسبكت نوتر بودجي. فوالا هنا لحقت لا فان تاع لا فيديو. هذا هو البودجي تاعي تاع لو موا دو جوان ان شاء الله. ونسيي ندير لكم اون فيديو في لا موتي تاع في النص تاع لا سيمين باش نوري لكم واش شريت بلي 50 يورو، يعني القضيه اللي قضيتو، وباش نوري لكم باللي سي لارجمون سوفيزون. فوالا جو فو امبراس. نقول لكم ا بيانتو. ولا عجبتكم هاد لا فيديو بيان سور لايكي لا وشجعوني، ونقول لكم ا بيانتو والسلام. او revoir.